تكون حاجات تبدو انها عشوائيه، بس اتمنى ان يكون في السر اللي بتربط كل حاجه ببعض. سميت البرزنتيشن a flock of ideas، واعتقد يعني اتمنى ان مع الكلام يبان انا ليه كنت بقول كده يعني. المهم احنا عايزين نتكلم على creativity، عايزين نتكلم على productivity، ازاي تنتج ما تضيعش وقت، وازاي تعمل تغيير بجد، مش انك تحاول تطلع لك بالسبوبه وتخلع. أول حاجة عايز أبدأ بيها فيديو اسمه A Murmuration of Starlings. هوريكم الفيديو على طول. حد يعرف طائر الزرزور؟ طائر الزرزور ده اسمه الإنجليزي ستارلينج. طائر يعني أنا ما أعرفش، ما بفهمش كتير في الطيور الصراحة، ما بفهمش كتير في الحيوانات. بس الفكرة في الطائر ده إنه بيعمل حركة صايعة قوي اسمها المرمريشن. معناها ان هو بيبقوا مجموعه العصافير دي بيطيروا دايما مع بعض وبيعملوا اشكال غريبه جدا زي ما انتم شايفين. ولو بصيت على يوتيوب كتبت ميموريشن اوف ستارلينجز هيطلع لكم حاجات كتير قوي. اللطيف في الموضوع بقى ان الطيور دي كلها بتطير مع بعض، وانت عندك دايما طيور قدام هي اللي بتستقبل الهواء القوي اللي جاي في الشمس. هي دي اللي بتستحمل، زي سباق العجل. لو اتفرجت على سباق عجل بتلاقي دايما ان اول اثنين او اول واحد هو الهواء كله في وشه، والناس اللي وراه بيريحوا شويه علشان مش لازم ان هم يتعاملوا مع الريزيستنس ده. فالطيور دي وهي ماشيه بيبقى عندك طيور قدام هي اللي بتستحمل كل ده، وطيور ورا بتريح. بعد كده الطيور اللي في الصف الاولاني لما بيتعبوا بيبقوا راجعين ورا، فبالتالي اللي موجودين ورا هم اللي بيطلعوا قدام، فبيحصل شكل انهم قاعدين بيلفوا كده. غير كده عندك كمان فكره ان هم عشان الطيور دي تدفي بعض بيهرج يعني على الاطراف هم اللي بيستحملوا كل البرد، واللي في النص هم اللي متدفين وسط العصافير. واول لما حد فيهم بيبدا ان هو يتعب او ان هو يعني يبرد بيروح قالب على جوه ويخلي واحد تاني يطلع بره، فبيقعدوا يعملوا الشكل ده. اهم حاجه في العصافير دي ان هي دايما مهدده انها تتاكل من اي صقر او اي حد من العصافير اللي بتاكل العصافير دي بالذات. فهم بيدافعوا عن نفسهم ازاي؟ طول ما هم موجودين مع بعض ومتوحدين وككتله واحده، عمر ما الصقر هيعرف ان هو ياكلهم او ان هو يهددهم، لان هم اقوى بكتير، هم منظمين اكتر بكتير، ان هم بيعرفوا يتحركوا ويسيطروا اكتر بكتير. ولكن لو حد فيهم فلت، لو حد فيهم خرج، الصقر هيصطادوا على طول. فبالتالي هو مصلحتهم كلهم مربوطه ببعض وكلهم بيعتمدوا على بعض. عشان كده بيقدروا يعملوا الشكل ده. اخر حاجه عايز اقولها على العصافير دي ان اكيد العصافير دي مختلفه، اكيد مش كلهم زي بعض، اكيد لو مسكت كل عصفوره لوحدها هتلاقي انها ليها الشخصيه بتاعتها، هتلاقي ان ليها طريقتها، ليها اسلوبها، بس مع ذلك كلهم عندهم نفس المصلحه، فبيربطوا نفسهم ببعض وبيشيلوا بعض بالطريقه دي. الفيديو ده جامد قوي وفيه مزيكا حلوه قوي، اقعدوا اتفرجوا على الفيديوز دي على يوتيوب عامه. ده الميموريشن. انا كنت عايز اقول creativity is not a talent. مفيش حد مولود مبدع، مفيش حد يقول لك الراجل ده يعني عنده ما شاء الله يعني مبدع، ماشي ما شاء الله كل حاجه، بس هو ما اتولدش كده. الابداع ده ما بيجيش بان انت تتولد كده وان انت عندك موهبه، الابداع ده بيجي عن طريق اسلوب حياه. يعني ما اقصدش الافكار بتاع السياسه، بس فعليا هو اسلوب حياه، انت بتحاول تفكر، بتحاول تطلع بافكار، بتفشل، بتجرب مره واثنين وثلاثه لغايه ما تطلع منك افكار فيها ابداع. عمرها ما هتطلع من الاول. والابداع لازم تنتج حاجه، لازم تطلع حاجه، مش لازم تكون حاجه ملموسه، ممكن تكون فكره. بس ما ينفعش حد يقول انا مبدع وهو قاعد على الكنبه ما بيعملش حاجه. لو انت ما استخدمتش الابداع ده يبقى انت مش مبدع. فهي عمل مستمر من انك بتحاول تطلع بافكار، بتحاول تستخدم اساليب مختلفه اللي بتطلع بحلول وبتفشل مره واثنين وثلاثه لغايه ما تبقى فعلا واحد مبدع. واي حد ممكن يبقى مبدع. مش لازم يكون في مجال كريتيف، مش لازم يكون ديزاينر ولا حد شغال يو اكس ولا اي حاجه من الحاجات دي. ممكن تلاقي واحد محاسب هي اكتر حاجه ممله، المحاسبه دي اكتر حاجه ممله في الحياه، ومع ذلك ممكن يبقى عنده ابداع، بس هو لو عايز هو ماشي بيحاول في السكه دي. الصوره دي مثال في رايي الشخصي يعني الطبيعي من ابداع الشعب المصري. هل حد يعرف الصوره دي منين؟ احنا في بدايه كلنا في بدايه التحرير ال 18 يوم، كان عندنا احتياجات، كان عندنا الاكل اللي محتاجه، فالناس كانت بتجيب الاكل وكنا بنحطها في الخيام والناس كانت بتيجي تاكل منها. بعد كده لقينا ان احنا محتاجين نوصل رسالتنا، واكتشفنا اهميه ان احنا نكون بنستخدم
جميع الوسائل سواء الموبايلات والاخبار واللازم منه عشان نقدر نوصل مواقفنا ونوصل رسالتنا للعالم كله. فهنا عندك اخذنا كهرباء من عمود النور اللي موجود في التحرير، مش انا يعني بس ناس طلعوا منه، يعني ناس كهربائيه وناس فاهمه في الموضوع ده طلعوا منه الكهرباء، ناس جابت مشتركات، ناس جابت شواحن، وقعدنا عملنا الموضوع ده وبقت كل الناس بتقدر تشحن موبايلاتها وهي في التحرير. فبالتالي بقت الناس قاعده في حته المفروض انها معزوله، والثوره المضاده بالعسكر ومبارك واللازم منه كلهم واقفين ضدنا، بس احنا قادرين ان احنا نشحن موبايلاتنا ونوصل رسالتنا عن طريق SMS، عن طريق بلوتوث، عن طريق تويتر، فيسبوك، مكالمات، ايا كانت. بس دي استخدامات واحنا كنا محتاجين نعملها واشتغلنا مع بعض. والفكره ان لو كان حد عملها لوحده كان هيفشل. لازم كنا كلنا نعملها مع بعض. وهي دي الفكره فعليا، ان الابداع بيجي عن طريق الناس بتشتغل مع بعض وتبدا تشتغل على الموضوع ده. وطبعا ثوره مستمره. حد يعرف مين ده؟ في حد شاف مونتي بايثون الافلام؟ الراجل ده عبقري اسمه جون كليس. جون كليس ده انجليزي، راجل قديم جدا، الصوره دي قديمه يعني، وهو كاتب وممثل وكوميديان وحاجات كتيره في بعض. وهو كان من مجموعه الناس اللي عملوا مونتي بايثون، المجموعه اللي عملت افلام زي مونتي بايثون ذا هولي جريل، لايف اوف براين. الافلام دي كلها افلام عامه كلاسيكس من الثمانينات والتسعينات، لازم كلكم تتفرجوا عليها. المهم الراجل ده مفكر برضه، واتكلم كلام حلو قوي عن الابداع، كرياتيفيتي، ازاي توصل للابداع وايه الخطوات اللي بتاخدها. وكان بيتكلم عن الكرياتيف بروسس. الكرياتيف بروسس بيسكلي عباره عن جزئين، وهو ده المهم قوي في حاجه زي ستارت اب ويكند. عندك الاوبن مود والكلوز مود. الاوبن مود هو الفتره اللي بتطلع بيها بافكار مختلفه. بتبقى قاعد مريح كده، ريلاكس، واخد راحتك، وقاعدين بنطلع بافكار. مفيش اي قيود، مفيش حدود، مفيش قفش، مفيش تنشنه، مفيش اي حاجه من الحاجات السلبيه اللي ممكن تتخيلها. هي مجرد فتره ان احنا نطلع بافكار، يلا نطلع بايه الطريقه اللي ممكن نحل بيها المشكله الفلانيه. ونقعد نفكر. والاوبن مود ده مهم قوي ان الناس تعملها مع بعض، وانك تكون قاعد وواثق من نفسك ومرتاح. لو انتوا 3 4 ولسه متعرفين على بعض وبتحاولوا ان انتوا تشتغلوا على ستارت اب عشان على برودكت تخلصوه على بكره، لو انتوا مش مرتاحين مع بعض وكل واحد قاعد كده، عمرك ما هتعرف ان يبقى عندك الاوبن مود ده. والاوبن مود ده لازم تديله فرصته. يعني ما ينفعش تقول طيب يا جماعه عندنا دلوقتي طيب في ربع ساعه كده نطلع شويه افكار وبتاع وبعد كده نبدا نشتغل بقى، نقعد 10 ساعات شغالين عليها. لا، ده تخلف. انت ممكن تدي حته الاوبن مود دي 3 4 ساعات عشان ما تحتاجش غير ساعه تنفيذ. وبرضه غباء انك تديله 20 ساعه، يعني انا قصدي بقول يعني ان لازم يكون حل وسط. بس لازم تهتم بفكره ان انت عندك كامل الحريه انك تطلع بافكار، وانك تكون مرتاح ومبسوط، ويكون اهم حاجه انك تكون بتهزر، ويكون في ناس بتضحك، ويكون الجو كده لطيف وريلاكس وبتاع، وكل واحد بيتكلم. هو ده الاوبن مود. بعد ما خلاص طلعنا بالفكره وعرفنا الفكره هنعمل فيها ايه، محتاج تخش في الكلوز مود. محتاج تنجز. يعني ما ينفعش بقى ان انت خلاص اتفقتوا هتعملوا ايه وهناخد خطوه وهنبدا ننفذ في الخطوات، تقوم جاي على الخطوه الثانيه تقول طب ما تيجي نعمل كذا، طب نعملها مش عارف ايه. لا، انت كده بتستعبط. لا، احنا لازم ننجز. احنا خلاص اتفقنا، قفلنا الباب، طلعنا بالافكار، ثبتنا موقفنا وماشيين في سكه. لازم نبقى مركزين. ولازم نبقى جديين، يعني مش شرط يعني ممكن تهزر، بس انت في الحاله دي انت فعلا ممكن تكون بتضيع وقت. انت عايز ان انت تكون مركز وماشي في سكه واحده وما بتفكرش بره السكه بتاعتك، لانك خلاص اديت لنفسك فرصه انك تبقى الاوبن مود، وبعد كده قفلت عشان تمشي في السكه. جون كليس عنده فيديوهات حلوه قوي، لو دخلت وعملت جون كليس CLEESE على يوتيوب هطلع لكم كام فيديو بيشرح فيه بالتفصيل وبشكل كويس قوي. فنيجي نتكلم على ديزاين ثينكينج. اي برودكت whether it's an app or website، حتى if it's a physical app، حاجه ملموسه، حاجه بتبنيها، انت عندك ديزاين بروسس بتمشي فيه. انا هحاول اخلي الحته دي يعني ما تبقاش ممله قوي، بس هي اكشلي مهمه قوي ان احنا نعرف الفرق. اول حاجه انك تديفاين التعريف. هي ايه المشكله اللي احنا بنعالجها؟ يعني احنا دلوقتي بنتكلم على المرور مثلا، اكبر مشكله الناس بتتكلم عنها، وتقريبا لازم في كل ايفنت يكون في 4 5 ستارت ابس تحاول تلاقي حل للمرور. وربنا يستر. انت بتحاول انك تعرف المشكله دي هتتحل لما يحصل ايه. فمعناها انك تقول ايه؟ احنا مشكله المرور هتتحل لما نكون مش واقفين بالساعات في الزحمه، لما ما يكونش في زحمه، لما يكون الناس مش متضايقه وهي بتتنقل من مكان للتاني. كده انت عملت تعريف
دي المشكله. لو انت ما عملتش تعريف ممكن الباقي كله يبني غلط، لانك ممكن تكون بتدور على حل لحاجه ثانيه، او ممكن تكون مش بتدور على حل وبتحاول بس تعمل ترقيع زي ترقيع الدستور كده. لا، انت عايز انك تاخد، انت عارف بالظبط مشكلتك ايه، وعارف لما تكون حلتها المفروض تكون وصلت لايه. ده انت بتديفاين. الديفاين ده ما فيهوش كرياتيفيتي، مش دي هي دي الحته اللي فيها الابداع، هي فيها تركيز بس، يعني سيطر كده وركز هتلاقي نفسك زي الفل. عندك على كده الريسيرش. من الغباء والصراحه ده بيحصل كتير قوي للاسف، ان انت الناس لما تيجي تحاول تحل مشكله ما بيدوروش يشوفوا الناس الثانيه عملت ايه. يعني احنا بنتكلم ان احنا بقالنا الاف السنين على الارض دي، احنا هنا في حضاره بقالنا 7000 سنه، بقالنا عشرات السنين بتكنولوجيا يعني فوق العادي، وكل الكلام ده، ومع ذلك لما حد بيجي يحاول يحل مشكله ما بيقضيش الساعتين اللي محتاج تقضيهم علشان تتاكد انك يعني تشوف ايه الحاجات اللي نفعت، تقول ما نفعتش ليه. ولما تعرف وتكتسب الخبره دي في وقت قصير قوي عن كل التجارب اللي كانت موجوده قبل كده، هتبقى انت كده مستعد، عرفت مشكلتك ايه وعرفت ايه اللي نفع وايه اللي ما نفعش. ساعتها تدخل على الكريتيف بروسس، والكريتيف بروسس ده هو اللي كان جون كليس بيتكلم عنه. هنا بقى انت عندك الاوبن مود. الكريتيف بروسس خلاص احنا عرفنا المشكله، عرفنا ايه اللي نفع وايه اللي ما نفعش، وتبدا تعمل برين ستورم. هنتكلم عن ده في السلايد الجاي. بعد كده عندك البروتوتايبس، المفروض ان انتوا كلكم شغالين علشان يكون في بروتوتايبس جاهزه بكره، يعني صح؟ يا نايس. فالبروتوتايبس دي انت محتاج انك تكون عارف تعملها في اي مرحله، ودي هتكلم عليها برضه على دايلر سلايد. يعني مش مثلا مش مفيد قوي لما تقعد يومين وبعد كده تروح طالع ورقه محطوط عليها شويه رسومات وتقول هو ده اللي انا عملته، وفي نفس الوقت مش منطقي قوي انك في يومين تحاول تعمل البرودكت خلصان، معناه ان في حاجات كتير قوي اتكروتت واتسرقت، فبالتالي البروتوتايب ده برضه جزء من البروسيس. تيستنج، ودي حاجه انا هعترف ان انا عندي مشكله فيها، واعتقد ان احنا هنا يعني لو نيجي نقارن نفسنا ببلاد بره اللي هو يعني سان فرانسيسكو هو لازم منه، احنا عندنا مشكله ان احنا مش بنتقن الجوده بتاعتنا كويس، وده بيجي على اساس ان احنا مش بندي فرصه للتستنج معقوله، وده بيجي برضه عشان احنا مش منظمين فما بنلحقش ديدلاين فبنكروت في الاخر فما بنلحقش نعمل تستنج، وكل المصايب كلنا عارفينها. بس هي فعلا حته التستنج دي في غايه الاهميه. هي دي اللي انت بتجرب الحاجه وتجربها بطرق مختلفه، وتجيب ناس تقعدهم في الاوضه وتخليهم يجربوا المنتج، وتقعد تسالهم سؤال واثنين وثلاثه، وتجيب ناس مختلفه، الكبير والصغير، الراجل والست، البعيد والقريب، كل الحاجات دي علشان تعرف تعمل تيستنج محترم. ولما تعمل ده انت لو عملتش ده هتبوظ الشغل اللي انت عملته، ودي حاجه مهمه. بعد كده امبلمنتيشن، معناها ان انت تبدا تطبق، لان خلي بالكم حاجه، التستنج اللي بتكلم عليه هنا ده مش بس التستنج اللي بيحصل بعد الامبلمنتيشن، بتكلم على التستنج بتاعت الفكره اللي انت عملتها والاسلوب اللي انت خدته. يعني نفترض ان احنا بنتكلم على الشوارع في مصر وان عندنا مشكله في المرور، فبالتالي انت طلعت بفكره معينه وهتروح عامل بروتوتايب، لازم توري الناس الفكره اللي انت طلعت بيها عشان تحل بيها المشكله دي، هل هم مقتنعين بيها ولا لا؟ هل نالت اعجاب الناس ولا لا؟ لو مش كده يبقى انت عندك مشكله محتاج ترجع تاني. والامبلمنتيشن هو اللي بيسيطر ويطلع البرودكت ده. البرين ستورمنج بيتعمل ازاي؟ اتمنى تكونوا انتوا كلكم عملتوا برين ستورمنج، ولو المشكله ده حاجه مهمه قوي انك تعملوها. اول مرحله انا كوتنج برجيسي اللي انا هكلمكم عنه كمان شويه، هي الهجايز اللي انا بقول لكم عليها. ان انت قاعد برين ستورمنج لازم بنضحك، لازم بنطلع بافكار وبنتلاعب، ومفيش بقى كلام جد. ومهم قوي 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 ان اي فكره بتطلع في اي برين ستورمنج سيشن حلوه. لو الراجل المحاسب بتاعك اللي قاعد معاكم في البرين ستورمنج سيشن، وطبيعي ان انت تقعد ناس من بره المجال، مش هروح تقعد نفس الديزاينرز والديفلوبرز في كل برين ستورمنج سيشن، محتاجين تجيب ناس مختلفه. لو طلع بفكره حاسه يعني يا رب دي فكره متخلفه فشخ، لا دي فكره كويسه. لازم اي فكره ممكن يطلع افكار ثانيه منها، ومش المفروض ان انت تنتقد اي فكره، لان اول ما حد يقول لك فكره تقول لا دي لا مش حلوه، حتى لو ما شفتوش، حتى يعني لا فيكس. لو عملت كده بتخلي الواحد يفقد جزء من الثقه اللي عنده، من الراحه اللي عنده، بيبقى ديفنسيف شويه. اول ما يبقى ديفنسيف بس فك بقى البرودكت ولا السيرفيس اللي انتوا عايزين تعملوه ده حرقه بنار، وهو قاعد يركز في ازاي ان هو ما يبقاش فاهم منظره الباسي، فده مش ده اللي احنا عايزينه، فاهم؟ فهي الفكره ان انت لازم تكون الدنيا كده لطيفه، واي حد يقول فكره امشي فيها. ممكن حد يطلع بفكره تبقى فكره وحشه، بس مش هقول انها وحشه، بس في كلمه اتقالت حد تاني سمعها غلط فطلع فكره ثانيه جامده جدا، وده شيء طبيعي. ولو انت سبت نفسك في الاوبن مود كده ومريح نفسك جدا، وجون كليس بيقول الكلام ده لو اتفرجت على الفيديو بتاعه، هتلاقي ان انت مع الوقت بقيت شاطر قوي في ان الافكار الحلوه بتجيلك، لان انت طول ما انت مقفل بسبب ما الافكار مش هتجيلك. سبت نفسك المفتوح
كده واوبن والدنيا زي الفل، هتلاقي الافكار بدات تجي لك اكتر بكتير، وهو ده اللي لازم تركز فيه. ما تحكمش على حد، ما تقارنش، يعني ما ينفعش مثلا وانت في برين ستورمينج سيشن حد يقول انت ممكن يحصل كذا كذا، فيقوم التاني يقول له بس انا عجباني الفكره الثانيه اكتر. هو ما قالش حاجه سلبيه، بس انت قارنت ما بين اثنين، خلقت جو منافسه. هو المنافسه ده جو راس مالي زباله، لا مش عايزين ده، احنا عايزين ان احنا مع بعض بنطلع بافكار وبنساعد بعض. فلما يجي لك انت حد ما تقولش دي احسن من دي، تقول دي كمان حلوه، فكرت كذا، جابت كذا. وعاده في اي برين ستورمينج سيشن انا شايف، دي وجهه نظري الشخصيه مش حاجه علميه، الكلام ده كله معظمه يعني سرقه من النت وبتاع، بس انا وجهه نظري الشخصيه المفروض يكون في حد في القعده مسيطر. الراجل اللي مسيطر ده هو اللي يعرف ان لما يلاقي حد داخل بشكل سلبي شويه يقوم لامم الدور، فاهم، يروح رامي نكته، يقوم مسكت الراجل ده وحتى مخرجه من الاوضه عشان يكمل القعده. لان انت لو سبتها كده ممكن الناس بقى تخش تمسك في بعض وتضرب في بعض، مش هتعرف تطلع باي نتيجه. انت عايز انك في فتره ساعتين تطلعوا بكل الافكار الحلوه عشان تعرفوا انتوا تشتغلوا بعديها. وانسى التطبيق. انسى التطبيق، يعني لما حد مثلا وانت بتتكلم حد يقول بس احنا ممكن نعملها ان مثلا الطياره ونازله، يروح حد قايل ايه ده؟ انت فاكرنا ايه؟ احنا مش وورنر براذرز. لا يا عم سيبك من الموضوع ده دلوقتي، سيبك من التنفيذ. التنفيذ ده بيحط عليك قيود، وانت لو سبت نفسك تطلع بافكار كويسه هتعرف انك تنفذها. ده بالنسبه للبرين ستورم. حد فيكم، طب محدش عارف مونتي بايثون، ودي انا دي مش شايف قشطه، بس حد فيكم يقدر يقول لي الصوره دي من امتى او من فين؟ في اي حد يعرف الصوره دي؟ اي حد شاف الصوره دي قبل كده؟ مفيش؟ ايوه انت ايه؟ المحله. الصوره دي من المحله، من مصنع المحله للغزل والنسيج. طيب حد يقدر يخمن كانت سنه كام؟ 80. ما تقولش سنه شهاده. نعم؟ مش 2008، كان قبل 2008. 2006 بالظبط، هو ده يا شباب. 2006 يعني في عز حكم مبارك وعز قمع العسكر وقمع الحزب الوطني ورجال الاعمال وكل الكلام ده، عندك الاف مؤلفه من عمال المحله عملوا اضراب رهيب في ديسمبر 2006. الفكره بقى ان انا شايف ان الاضراب ده، اي اضراب عامه بيمشي بنفس البروسيس اللي احنا بنتكلم فيها. الاول بتحدد المشكله. مشكلتنا ان احنا بناخد 400 جنيه في الشهر، 500 جنيه في الشهر، بنشتغل 6 ايام في الاسبوع، بنشتغل 12 ساعه كل يوم، مش متثبتين، لو حد عمل غلطه بترمي في الشارع، بنتعامل معامله زباله، مفيش اي تامينات علينا، لو حصلت اي حاجه، لو واحد صباعه اتقطع من المكن اللي هو شغال عليه ولا بيفرق معاهم، ده بالعكس لو اتجرح وجرى له حاجه فمش قادر يشتغل بيرموه في الشارع. كل ده حددت مشكله. المشكله ان احنا مش بنتعامل كبني ادمين، مش بناخد حقنا. المشكله دي هتتحل ازاي؟ لما ناخد حقنا فعلا، ولما يكون في كرامه انسانيه والناس منها. حددت المشكله، بدات تعمل ريسيرش. طب ايه العمل؟ ايه الناس الثانيه عملت ايه؟ ومن هنا تيجي فكره طبعا الناس عملت اضرابات. في ناس قبل كده كانوا متبهدلين فراحوا اتحدوا مع بعض، لان في مثلا مره الراجل بيطلع صاحب العمل يقول له انا عايز مرتب افضل، انا عايز احسن من وضعي، يمشي من هنا قبل ما نكبر في الشارع. فبالتالي بيلاحظ ايه ده؟ طب ما انا بدل ما ابقى لوحدي ابقى مع بقيه الناس، ولو احنا مع بقيه الناس مع بعض فجاه بقينا اقوى بكتير. وهنا نرجع لفكره الميرمريشن، نرجع لفكره طائر الزرزور، اللي هو كل واحد لوحده مش هيعرف يعمل اي حاجه من الصخر، بس طول ما هم مع بعض بقوا اقوى بكتير، رغم ان هم اصلا كل واحد فيهم اضعف. فبالتالي بيشتغلوا مع بعض. وهنا الكريتيف بروسس بتاع ازاي هنعمل اضراب، ازاي هننفذه، وايه الخطوات اللي هنتخذها، ودي فيها ابداع عالي جدا. ممكن يكون احنا ناس هنا مثلا مطلعين اكتر، شفنا اضرابات بتحصل في جميع انحاء العالم، ممكن يكون في ناس منا سافروا في حتت مختلفه، فبالتالي انت الابداع عندك اكسبوجر اكتر. بس انت لو حد ما شفتش الحاجات دي قبل كده بتتطلب منك درجه من الابداع ومن الوعي كبيره جدا علشان تقدر ان انت تاخد خطوه زي انك تعمل اضراب واسع في 2006 في عز حكم العسكر وحسني مبارك. فبالتالي دي ده اللي حاصل، ان هم الاضرابات اللي حصلت دي كانت طبعا ناجحه جدا، طبعا كان في خسائر كبيره بس برضه كان اضراب ناجح. بس الناس دي عرفت ايه المشكله واشتغلوا عليها ووصلوا للحل. هو ده الكريتيف بروسس. كنت عايز اوريكم سريعا escapeflight.com. الموضوع ملوش علاقه بالاضرابات قوي، بالعكس مختلف عنه تماما. بس الموقع ده كان عرفني عليه واحد اسمه عمرو ايه يا طارق؟ عمرو. بص عمرو هجيب لكم اسمه بالظبط، بس هو عرفني على الموقع ده، والموقع ده انا شايف ان هو من احسن. سعيد
عمرو سعيد حاليا شغال مع كيو سوفت، واد دماغه نظيفه جدا جدا. تمام. اكيد كلكم اتعاملتوا قبل كده مع شركات الطيران وشركات السفر والرحلات واللازم منه، وطبعا اشهر واحده هي كاياك. كاياك بتعمل كل حاجه من فنادق لطيارات لكل حاجه ممكن تتخيلها وتظبط مش عارف ايه، وانا بحب كاياك، بالنسبه لي احسن خدمه موجوده في العالم. escapeflight.com بقى هو ده اللي يتقال عليه ودي العيش عند خبازه. الناس بتخش على الموقع ده عشان هم عايشين في لندن. لندن فيها 5 مطارات، ما فيهاش شمس غير 5 ايام في الشهر في السنه. بيكرهوا عيشتهم، بيحبوا انهم عايشين في لندن عشان في فلوس كويسه بس كارهين عيشتهم، وعايزين كل ويك اند يخلعوا من لندن يروحوا اي حته ثانيه، اي حته. فبالتالي بقى عندك escapeflight.com، اول ما تفتحه بتقول بس انت هو كاتبها لك ايه؟ الويكند اللي جاي انا عايز امشي من لندن، يا ريت من مطار جاتويك، واحد من 5 مطارات اللي موجوده، وانا عايز حاجات فيها اكل حلو ونايت لايف، واكل حلو وحاجات رومانسيه عشان اخد معايا المصر. ده اللي انت عايزه. عملت القرارات دي يروح هو جايب لك نتائج. بص بقى الويب سايت عامل ازاي. هو البروجيكتور هنا معلش مش doesn't do it justice، عشان المفروض يبقى وايد سكرين وحركات وبتاع، فتخيلوا معايا يعني، واللي قاعد على اللابتوب يا ريت يفتح escapeflight.com. عندك الصور قاعده بتطلع من الاماكن الجامده قوي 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 اللي انت ممكن تروحها الويكند ده او الويكند اللي بعديه بالكتير قوي من لندن. عبقريه. لا تقول لي بقى هات لي فندق، هات لي مش عارف هاجر عربيه، لا انا عندي وزن زياده، لا انا عندي مش عارف ايه، هي مش كده. انت بتروح على المخبز عشان تجيب رغيف عيش، انت داخل على الموقع ده علشان تقول له يعني جالي ده هذا. بعد كده معمول بقى طبعا فيجوالز كبيره قوي، لان انت ايه اكتر حاجه هتقنعك انك تروح بلد غير الفيجوالز. انا ممكن اكتب لك باراجراف على قد ايه باريس هتحس انك عايش في عصر روميو وجولييت، بس تتخلف، انا مش هقعد اقرا، انا عايزك توريني الصور، والصور اللي بتغريني وعليها سعر انا اقدر ادفعه، هدوس عليه واطلع من لندن خالص. لو اتعمل له اب بعد كده اول ما تهفر تلاقيها كده بياكل بشكل لطيف، واول ما تهفر يقول لك ليسبن هتمشي من مطار هيثرو ب 217 وهتمشي الساعه كذا. اداك المعلومه لان انت خلاص انت يو شود انترست، انت شفت الصوره عجبتك ليسبن، حطيت الماوس اداك المعلومتين المفيدين، طب يلا تروح دايس عليها وطلع كريدت كارد تخلع من لندن. شايفها فكره عبقريه صراحه. بعد كده مقسمك الديستنيشنز، sunniest destinations. طبعا احنا هنا في مصر مش فاهمين يعني ايه sunniest destination. يعني وات داز sunny destination، بس هم لندن اكشلي هم بيهرشوا. فطبعا هم بالنسبه لهم اول ما يخش ايه البوفرا بارك، ما عندوش اي فكره دي ايه، بس هي فيها شمس و200 جنيه ستريمينج، يلا هروح اقضي ويكند هناك، فاهم؟ جامده قوي. easy to reach destinations، مش عايز ان انا اقعد اعمل ترانزيت، ولا مش عايز اقعد 4-5 ساعات، مش عايز اضيع وقتي مش عارف ايه، لا انا عايز حاجه في الميعاد المناسب توديني على طول. فانت بتيجي هنا انا همشي من لندن، بس عندك المطارات تختارها، وبعد كده بداوا يتوسعوا المدن الثانيه، بس انا شايف ان توزعهم للمدن الثانيه غلط في حد ذاته. ان انت كده خلاص بدات بقى جنب المخبز فتحت واحد بتاع سندوتشات وبتاع، خلاص بدات فتحتها، فهمت؟ ركز في العيش. عندك بعد كده التاريخ next weekend على طول او more weekends، تروح على الويكندز اللي بعديها. بعد كده عايز بالسعر ولا بالحاسب ولا بالويذر؟ طبعا مش انت عمرنا ما هتخيل ان واحد ممكن يدور على destinations based on weather، والويذر كل ما يبقى احسن كل ما يطلع اعلى في الريزلتس. عمرك ما هتلاقي ده في كاياك. كاياك ده موقع اجمل موقع في التاريخ، واكسبيديا وترافلاستي كويسين، بس كاياك طبعا احسن. بس انت مع عمرك ما بتروح مثلا sort by price، sort by schedule، sort by weather جو. هو بقى هنا عاملينها، انا شايفها عبقريه الصراحه، مش عارف لو انتم معجبين بيها زي ما انا معجب بيها ولا لا، بس هي جامده فشخ. وبعد كده عندك انت تختار حاجه او حاجتين من ال5 حاجات. عندك culture، food، hidden gem، night life، outdoor. طبعا نوعيه السفر اكتر من كده بكتير، بس هم قعدوا يركزوا يشوفوا الناس اللي عايشه في لندن واليونج بروفيشنالز اللي بيشتغل في بنك ولا بيشتغل في شركه تامين ولا لا، ناس حياتهم تعيسه عايزين ياخدوا ويكند اواي، ايه الاختيارات اللي عندهم؟ فمش هحط لك مثلا حاجه زي الشوبينج، لان مفيش حد is gonna escape London to go shopping، that's stupid. انت اصلا في لندن عندك كل الشوبينج اللي انت عايزه، فعشان كده هم جابوا الحاجات اللي انت عايزها وانت بتقول اول واحده وثاني واحده and you go. موقع عبقري الصراحه. عايز ارجع اتكلم بقى على حته البروتوتايب. انا لو طولت قولوا لي عادي، انا لا انت لذيذ. البروتوتايب انتوا قلتوا كده بس عايزين نسمع منك. البروتوتايب ده ممكن يبقى as detailed or as basic as you want it to be.
يعني في ما ينفعش تعملي مثلا ممكن في حالات معينه البروتوتايب يبقى حته ورقه نادرا بس ممكن في حاله ثانيه البروتوتايب يبقى فول فلاجد اب باللينكات معمول ببوت ستراب مثلا. الناس هنا اكيد في ناس الديفلوبرز والديزاينرز هنا عارفين ايه بوت ستراب to get you up and running ممكن بس مش شرط ان يكون على حسب. فانت الفكره انك بتعمل البروتوتايب بتاخد اراء الناس بتوديها بيجي لك فيدباك بتصلح المشاكل دي تخلص البروتوتايب ده وتخش على المستوى اللي بعديه. فانت اول بروتوتايب خالص بيبقى هنا في مخك كده وانت بتفكر. بعد كده البروتوتايب اللي بعديه بتبقى كاتب على ورقه. بعد كده بتبدا تخش على مور ديتيلز لغايه تخش على الفوتوشوب على الستريتور وعلى تطلعه في البراوزر. بعد كده تعمل مش عارف ايه. كل ده انت بتاخد نفس البروتوتايب. فانت المفروض ان انت بتبدا وبتقعد تمشي على الخطوه اللي بعديها. الفكره ان انت عندك 3 عناصر مهمه قوي وانت بتعمل بروتوتايب. سوري ما كانش قصدي اعمل كده بايديا. اول واحده هي الفيجوال. هل انت عايز ان تكون الصور بدقه وبتفاصيل ولا سكتش سريع؟ لو انت بتقدم حاجه خدمه مثلا هتعمل اب يعمل حاجه مع المرور مثلا يبقى مش شرط ان انت تكون الصور باينه قوي بس حلو قوي ان انا اشوف واير فريم الزراير موجوده فين وايه اللي هيطلع لان انا كده مش بحكم على المكان ده على الاب ده شكله حلو ولا لا مش ده احنا مش في المرحله دي. بس ممكن في نفس الوقت تكون انت عامل اب مثلا زي بتاع اسكيب فلايت وان انت اكشلي عايز تعمل فيجوالز عشان تبين. لا بقول لك ايه انت لما تخش تلاقي في صور كبيره قوي بحاجات جميله جدا كلها مشمسه. انتوا خدتوا بالكم ما فيش ولا صوره بالليل في الويب سايت بتاع اسكيب فلايت ما فيش ولا صوره ليليه لان لو ليليه الراجل اللي من لندن من نفسه هيشك ان البلد دي فيها الشمس. فانت هو جايب لك كل الصور مشمسه فده جزء مهم قوي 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 من الاب اللي بيعمله. فبالتالي من الاول في الفيجوال بيروح حاطط الصور دي. فانت لازم تحكم عايز يعني فين على السبيكترم ده. نفس الحاجه مع الفانكشن. هل هتحط مثلا ستاتيك بيج واللينكس مش شغاله؟ هل هتحط سلايد ولما تدوس على اي حاجه ياخدك على السلايد اللي بعديه؟ ولا هل هتحط الاب كله وبعد كده لما تدوس على حاجه توديك على الصفحه دي فعلا؟ كده يبقى انت رحت from not functional خالص to extremely functional. And you have to decide if it's not relevant استخدم اقل حاجه. لو احنا يكفينا ان الاب بتاع المرور ده مش مهم ان هو يكون شغال بس انا هسلايد فياخدني اكني دوست على زرار من الزراير تمام. ده كده مش فانكشنال بس كده تمام كده قدرت اشوف عامل ازاي. انما لو انت عامل اب اللمسه فيها ليها ريسبونس معين وده مهم قوي في الاب بتاعك يبقى لا لازم توريني ده. يبقى انت في البروتوتايب بتاعك في الفانكشنال you're gonna be at an advanced stage. بعد كده عندك الكونتنت. هل هتحط لورم ابسون شويه تكست كده ملوش اي لازمه وتحط شويه عناوين. انا شخصيا واحد انف شويه لما باجي اشتغل في اي لاي اوت في اي حاجه زي كده ببدا احط تكست يكون شكله منطقي. بحاول افكر الجزء ده هيكون فيه باراجراف ولا هيكون فيه صفحه؟ هيكون فيه كلمات عامله ازاي؟ العنوان هيبقى طويل ولا قصير وكلمات عامله ازاي؟ التواريخ هتبقى معموله بالارقام ولا مكتوب التاريخ بالكامل؟ فانت بتختار قد ايه الكونتنت واقعي ولا لا. تاني لو انت في بتاع الاب بتاع مرور وانت بس بتبص على ريفيوز وعايز توري في حته مثلا فيها ريفيوز ممكن تحط كونتنت اي كلام مش فارقه. انما لو انت مثلا اب ذاتس كونتنت بيست يبقى البروتوتايب بتاعك انت عايز تحط امثله واقعيه حقيقيه للكونتنت اللي هيبقى موجود. ولك الاختيار في ال3 عناصر دول وانت بتعمل بروتوتايب. ابو رجيس بعد اذنكم نستاذن بس منكم سقف ابو رجيس بقى. ابو رجيس ده اليو اكس ديزاينر عند البلانت واحد عبقري فشخ واحد جامد قوي. هو اللي عمل معايا قعد يفهمني حاجات كتير قوي وحاجات انا بقولها لكم دي. وهو واحد انا شايف ان هو شاطر قوي قوي في حته understanding the user انه بيعمل حاجه صعبه جدا. ان هو واحد لو قلت له على الليتست ابس مش هيكون معاك في السكه. يعني هو مش مهتم ما عندوش فيسبوك ما بيخش على تويتر غير لما حد يكون باعت له لينك بتاع. واحد مش بتاع الجو الرخيص ده من الاخر. ده واحد بتاع شغل فنادق. يعني ده واحد يعرف ان هو يشوف الخبر او يتفرج على الفيديو اللي بيوري له الحاجه الجامده الاكتشاف الجديد في ازاي تتعامل مع اليوزر وازاي تاخد وتدي معاه والاكتشاف الجديد كده. بس لو بتيجي اب جديد بص ده جامد قوي واخد من فيسبوك الجو ده كله رخيص ولا بيهتم بيه. بس بعد كده يلاقي ان في طريقه جديده عمل بيها زرار معين فاكتشف طريقه جديده في ازاي اليوزر يقدر ينتراكت مع الاب فهيهتم بيها عشان كده. انا شايف ده شغل مفيش تهريج. فانا كنت حبيت احيي ابو رجيس بس في البرزنتيشن ده. الفكره بقى ان احنا خلاص we're very creative بقينا very productive عرفنا ازاي نطلع بالافكار ازاي ننفذها وازاي نعمل البروتوتايب ونطلع بحاجه شغاله ونتست. الفكره بقى انك ما تنساش هدفك.
انت مش هدفك انك تطلع لك بسبوبه، ولا هدفك انك تعمل ستارت اب عشان تبيعها، ولا هدفك عشان تطلع لك بفلوس، فاهم؟ بعد كده تروح فيجاس وتكتشف ان انت تعيس. هدفك هو انك تغير العالم ده علشان يبقى العالم مناسب بالنسبه لك، عشان تبقى انت مبسوط وانت فيه. حد يقدر، طبعا كلكم عارفين ده فين، بس حد يقدر يخمن ده في انهي شهر او في انهي فتره؟ 28 لا مش 28، ده 28 كان افضل من كده بكتير. هو اكشلي 19 نوفمبر 2011 طبعا محمد خالد الاولى، بس ده كان اكشلي 22 نوفمبر 2011 بالظبط. اليوم ده بدون منافس من اسعد ايام حياتي. الاخوان قالوا علينا الاخوان قالوا علينا بلطجيه وراحوا يجروا ورا الكراسي والسندقراطيه والكلام الفارغ بتاعهم. العسكر كان بيحمي وبيظبط الداخليه، والداخليه قاعده بتضرب في عيوننا وبتقتل فينا. مفيش اي حد بيحبنا، الناس كلها بتكرهنا، بتقتل فينا وبتدعكنا. واحنا كنا ضعاف جدا وكنا قليلين، بس او احنا ما كناش قليلين، هم فهمونا ان احنا قليلين. بس الاختلاف بقى ان احنا عملنا زي العصافير اللي في المرمريشن، واخدنا بالنا ان احنا واحنا مع بعض اقوى بكتير ومنظمين اكتر بكتير، وهم ما يقدروش علينا. وده اللي حصل بالظبط في 22 نوفمبر. الميدان كله بيهتف ارحل ارحل لطنطاوي وعنان، ورغم ان الانتخابات كانت بعد 5 ايام، والاخوان نازلين ان احنا فينا ان احنا بلطجيه ومأجورين ومدرسين ولازم منه. ومع ذلك كنا كل الناس دي، ولغايه دلوقتي بيحاول يفهمك انت عسكري يا اخوان مفيش في النص، لا ده كلام فارغ، احنا في النص احنا اقوى من الاثنين كمان. فبالتالي دي كانت حته تشينج. انت لما بتعمل اب انت بتحاول تحسن المرور، بتحاول تقلل من التحرش، بتحاول تحسن يزيد ان شاء الله تكون بتحاول تحسن من نفسيه الناس عشان تهرب من الجو الكئيب، عشان تعرف انها تبقى هي سعيده في حياتها. دي كلها الحاجات انت بتحاول تغيرها علشان يبقى عندك مجتمع انت مبسوط بيه. لو انت كل اللي بتفكر فيه ايه الحاجه اللي هطلع بيها في سبوبه، روح اشتغل عند شركه بترول في الخليج. انما لو انت عايز تعمل بقى ستارت ابس وعايز ان انت تبقى انتربرينور وعايز تغير الدنيا، يبقى انت بتفكر مش في الفلوس والسبوبه على طول، انت بتفكر في ازاي هتغير الدنيا عشان تبقى انت مبسوط بيها. بس كده، متشكرين قوي. قبل ما امشي بس، حد يعرف تايم دي من انت؟ يبقى عيب قوي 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 لو مش عارفين الصوره دي. بعد التنحي. وقت التنحي؟ لا طبعا. بعد. لا يا عم. لا ده في عز مبارك. 2006 مش 28، قبل الثوره. 2006 برضه. لا بعد 2006 بس حلو. 2008 مين قال؟ سقف يا جماعه اللي قال 2008 بعد 6 ابريل 2008 مصر اللي انت كنت قلتها قبل كده، مصان عمال المحله في الغزل والنسيج برضه. بص هو في طبعا عمال قطاعات كتيره، بس دول من اكتر الناس اللي الهمونا كثوار وكعامه كبشر يعني. اول ناس ياخدوا صوره مبارك ينزلوها على الارض ويدوسوا عليها برجليهم عشان قدروا يوصلوا لان الحياه التعيسه اللي هم عايشينها دي سببها في الاخر مبارك. رغم ان الناس دي ما عندهاش تعليم، ما عندهاش اي فرص عمل ولا فرص في الحياه. فالناس دي هتفضل طول عمرها انها تلهمني. والثوره مستمره ولا لا؟ متشكرين. عاشا شلبي. شكرا لك.